حالة la vie belle، واحد ما على بالو بك هنا، واحد ما يشوف فيك ولا يضرب لك حساب ولا كاش كاع تنافق هنايا. هنا كامل الناس عايشين حياتهم. عيشي الحياة يا ليندا، عيشي الحياة واستمتعي بأوقاتك. Voilà، دوكا رانا مع الاخضرارية في وسط الطبيعة، رانا في ال parc. J'ai vraiment besoin de ce temps, des moments tranquilles, de tranquillité. نحب الطمأنينة وراحة البال، نحب le silence، نحب la tranquillité، نحب ال calme. C'est un coin très important بالنسبة ليا، c'est un endroit précieux. هذا البلايص كيما هكا تسمعي غير زقزقة العصافير وتشوفي فراشات وتشوفي الإخضارية والأزهار والأشجار الطبيعة. تجي نسمع هذيك أحيانا البردة مع الشميسة، هذيك les rayons de soleil، أشعة الشمس وحرارة يعني تكون رائعة. نوري لكم روعة روعة البنات، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء. بلاصة كيما هذه تريحي فيها شوية، ديري la mise à jour روحك، تفيدي هنا وين اكيد تسوبريمي les idées اللي يكونوا سلبيين شوية. هنا وين تخلي الطاقة تفرغي، يعني تفرغي الطاقة السلبية وتشحني البطارية يعني، وتعمري تملئي يعني روحك بالطاقة الايجابية. هنا وين اكيد تطلعي ال moral. بلايص كيما هاك ما كانش ما يحبش بلايص كيما هاك. الطبيعة، ما في أجمل من الطبيعة، la nature. هنا في فرنسا الشمس تجي تطلع علينا، تلعب معنا cache-cache، الشمس تلعب معنا الغميضة، خطرات تبان، خطرات قلنا coucou je suis là، وخطرات تتخبى وتغيب. انا نحوسو على هذيك الشميسه، الله الله قبيلة قعدت لقيت شوية شميسه طالعه من فمها، ومن بعد راحت الشمس تغيب وتروح، ترجي وتروح. Voilà كل واحد واش يجي يدير هنا في ال parc. كاين اللي يوجعو راسو، كاين اللي يجي ياكل، ها bien sûr. Lève tes pieds. Lève tes pieds. Voilà. Faut pas que ça touche le sol. Tiens-toi bien. يا سعدك. ما نبطاوش يونس، نريحو بركة، ومن بعد نعاود نولي نشارجي la batterie ونولي نخدم شغلي في داري. Voilà, c'est comme ça. انا دايما هكذا نجي نطلع ال moral، نشم شوية هواء، ومن بعد نروح للشغل تاعي في الدار. Maman, regarde derrière toi. Viens. Oh, شو رجليك فاش ولا؟ J'ai ramassé tout ça. Ouh. Dérangé. Elle a tombé, c'est une abeille. Maman, regarde, elle est où l'abeille? تفرطست ولا تفرطاسة. Toi aussi tu fais la même chose? J'aime beaucoup les fleurs كيما هاك. Hop. كاش كيما الطبيعة، ما أجمل الطبيعة، ما أجمل الطبيعة. Voilà خرجنا وتفسحنا. المهم وليدي عطش قال لي نشرب. هنا كاين حنفيات les robinets بصح ما فيهمش، je sais pas مازال ما عمروهمش لا ما باش comment, je sais pas comment ça fonctionne. انا heureusement جبت toujours، انا كي نمشي نخرج كاش بلاصه ندي معايا الماء، خليته في la voiture، القرعه خليتها في la voiture parce que ثقيله parce que كبيره، donc موالفه ندير une petite bouteille في ال sac ولا نجيب له une gourde. Cette fois-ci لا جبت قرعه كبيره وعطش. On a garé la voiture juste à côté, donc ça va pas nous prendre du temps. Donc نديه يشرب الماء، ودوك نديه يشرب الماء وانا كملت شميت شويه هواء، ريحت نحيت شويه على خاطري. دوك والفت parc، والفت نجيب وليدي ونشم الهواء. Ça m'apaise beaucoup, ça me déstresse. نولي كي نولي للدار نخدم شغلي بعقلي. Voilà وهذه هي. Elle est belle la vie, n'est-ce pas? Voilà. Donc فيلميت لكم شويه حباباتي، ان شاء الله تعجبكم هذا الفيديو. وانتم مثلا اللي ما عندكم les parcs، روحوا les parcs تنحوا على خاطركم، ça fait du bien واحد ال calme، زقزقة العصافير، c'est toujours ça. هذه هي وهذا هو ريحة التراب يا البنات، ريحة التراب. شوفوا شحال تعجبني انا هكا. راهم يحرثوا شو شحال يديروا ما على باليش. المهم واحدة ريحة التراب يا البنات، تشمي ريحة البلاط. شو راح يديروا هنايا؟